عيطت لسيد الوالي ودرت message، قلت له: مسيو الوالي، il est présent aujourd'hui، رواح قلنا انني ناقصه نحيها يا ونقلعها، مستعد نعاودها à zéro. هذا هو مطلوب مني، اي نعاودها à zéro. يا ناس، يكون في علمكم، اي نعاودها à zéro. انا ما جيتش نتقاضى معكم، اي جيت نخلص ونخدم. On n'a pas demandé le ciel. شوف يا سيد والي، سيد والي، عندك l'autorité هنا، ابعث معاه اذا يعطي لي PV هذا اليوم. وانت l'entreprise والرايس تلحقوني دوك ال bureau. Oui. وجيب لي ال cahier de charges، هذا ال cahier de chantier. OK. نجي 5 juillet وما نلقاش كاني واجدين، تما لغة واحدة اخرى معاك. شكرا. راك تسمعني يا المدير؟ نسمع فيك مسيو، نسمع فيك. وما تخرجيش هاد les prétextes تاع 4 دور. ما كانش مسيو. ها تاع ما يضربني بين المدير ومنا. لا. لعب الدر هذا. C'est la réalité, monsieur. ما بقاش، ما بقاش. انا 5 juillet نهضروا، والله ما نطلق فيكم واحد، راني نقولها لك. وكيما راكم كاع كل واحد عنده une partie de responsabilité، والله ما نطلقكم. La situation تاع les signes, monsieur الوالي. يلوفي les réserves، يدير le PV تاعو ويخلص.